الستات دول الأربعة الله يهديهم عمالين نازلين علينا: الست مش ملزمة، الست مش ملزمة، الست مش ملزمة. مش ملزمة ايه؟ مش ملزمة ايه؟ مش ملزمة ترضع أولادها؟ مش ملزمة تطبخ وتغسل لجوزها؟ مش ملزمة تقول له هي كانت فين؟ مش ملزمة ايه بس؟ الست مش ملزمة تفتح لجوزها الباب، الست مش ملزمة تعمل فراخ وكباب، الست مش ملزمة ترضع الأولاد، الست دي للتزين واللعب في الآيباد، الست مش ملزمة تشرح له كانت فين، لو حب يسأل جنابه تضربه كفين، الست مش ملزمة تبرر التأخير، بكفاية مستحملة نوم اللي كله شخير. الست دي عندهم تعدد الأزواج، نسوا الإيمان بالقدر وأمنوا بالأبراج. الست ملت من العيشة في بيت البيت، مفيش جاكوزي ولا ساونا ولا ترفيه. الست دي عندهم عريانة ليل ونهار، مش فارقة أبدا سواء في الجنة أو في النار. مسطورة بقى عندنا، قمرة في نقاب وخمار. الست مش ملزمة تسمع لناس مجانين، اسمع كلام النبي واظفر بذات الدين. اسمع كلام النبي واظفر بذات الدين.